حقك من تقول صدام دكتاتور، لأن حاميها كان من الجبل للهور، ولأن ما يشتريها بعانة كل كويت، وما حط ايده بيد جويبر المعجور. يعرفكم خدم بس بالعمالة شيوخ، خنجر خاصة بضلع العرب مذكور. متناسيها جنكم لو صدق ناسين، هم دراما هاي وعايشين الدور. يل تاريخكم كله 5 حلقات، حياة الفهد مثلت مشهد الناطور. انطين انجاز واحد انتم مسويش، عندكم غير بس تستعرضون زرور. صار لسان عندكم خايب مصدقين، النثاية تظل نثاية وما تصير ذكور. تسولف بالعراق شقد وقت بالذات يخلي الصقر عندك بحلق عصفور. عراقك كان بس يتخاصر بنصون، لأن هذا.